بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل الممجل وحضرات الحكم، إني أريد أن أبين أمامكم كلمات حقيرة حول هذا الموضوع، أخطار الأمة الإسلامية الهندية وعلاجها، فمن المرجو أن تستمعوا بكل شوق ورغبة. إخواني في الدين، إنكم تعلمون أنا طالب في الصف الخامس من العربية. أنا بهذا الموضوع، أنا بقدم الكلام على هذا الموضوع الهام. أنا بأبين أي شيء حول هذا العنوان المذكور. حاشا وكلا، لا أكون أهلا لهذا الموضوع، لكن أحاسيسي ومشاعري ألجأتني إلى اختيار هذا الموضوع. فأدعو أولا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الطلاب المنسلكون بهذه الجامعة، هذا معلوم لديكم أن الأمة الإنجليزية تغلبت على وطننا تغلبا فاحشا، تغلبا ظالما جابرا. إن هذه الأمة الإفرنجية اللئيمة تسيطرت على بلادنا الهند بمكرها ودهائها، بدناءتها وخساستها. إن هذه الأمة الخبيثة قبضت على بلادنا العزيز، فدمرت تدميرا وخربت تخريبا وهدمت طول البلاد وعرضها تهديما. إنها تكبرت وتجبرت، إنها تفرعنت وتشيطنت، إنها عملت بعدما تملكت أعمالا بشيعة. ففي كل يوم نهب وسلب، قتل ونزع، إغارة وجلاء، مسادرة واستعباد، وانتهاك للحرمات والنساء. فالجملة أن المواطنين الهنديين ضاقت بهم الحياة ذرعا والمعيشة لها زنقا. إخواني في الدرس، هذا في جانب، وفي جانب آخر إن علماءنا وإخواننا في المسلمين هم الذين بذلوا قصارى جهودهم، هم الذين قتلوا وقتلوا، هم الذين قابلوا وقاتلوا، هم الذين جاهدوا ونازلوا، هم الذين شنقوا وأسروا، هم الذين قاموا بفعال عظيمة ولعبوا دورا هاما في تحرير البلاد. هم الذين جرحوا وذلبوا، هم الذين سلبوا وشلموا حتى تحررت البلاد وفر الإنجليز إلى أبد الآباد. فعلماء المسلمين ببساطتهم وإخلاصهم تركوا الجبهة السياسية للأغلبية وانحازوا إلى أهدافهم الدينية والإصلاحية والاجتماعية. أحبائي، منذ ذلك اليوم إن هذه الأغلبية من الهندوس لا تزال تغلب وتقوى، تتدرج في الغلبة والحكومة، تتدرج في القوة السياسية، تتدرج في نظام الولاية، تترقى في أسباب السلطنة وطرائقها. فهذه الطائفة الأغلبية من الهندوس تصورت أن هذه البلاد هي ملك لنا، هي قطاع لنا وجدناها من آبائنا الأولين، هي مركز ومهد لثقافتنا البرهمية والهندوسية، هي وطن هندوسي. نعم يا سادتي ويا أصحابي، هذه الطائفة المتعصبة تقول هي وطن هندوسي لا مجال فيه لأي مذهب، خاصة للإسلام والمسلمين، أن يعيشوا عيشة ممتازة، عيشة دينية، عيشة سلامة. أنا أقول هذا التصور الغاشم وهذه النظرية المتعصبة المتشددة حرضت الحكومة على الجور والذل، على البغض والحد، على العداء والإناد. إنها لا تزال تسلك على مسالك العنف والتشدد حتى آلت الحكومة إلى جماعة الهندوس المتعصبين التي كانت مشهورة جدا في عصبتها وبغضها للإسلام والمسلمين. بهذه العصبية البغيضة إنها ظلمت وجارت على المسلمين، إنها طغت وبغت إلى إيذاء المسلمين،
إنها فعلت بأقصى ما يمكن لها ضد الإسلام والمسلمين، فهاجمت هجوما سفرا، هجوما علنا، هجوما فتجاوز عن الحدود القانونية والأخلاقية، حتى نفذت قانونا ظالما، قانونا مشؤوما منحوسا، قانونا سمى CAA وNRC، فعل صبر المسلمين وخالفوا مخالفة علنا حتى ذهبت في سبيل الاحتجاج والمخالفة ضحية المسلمين. أحبائي، في هذه الأحوال المؤلمة يجب علينا أن نتمسك تمسكا قويا بالأمور الأصولية بالدين من الإيمان بالله والاستئثار لذات القدير المطلق والوحدة المثالية. وهذا الشعر يكون نداء ونارة لنا: إذا القوم قالوا من فتنكلت أنني، إذا القوم قالوا من فتنكلت أنني، عنيت فلم أكسل ولم أتبلدي. آمين يا رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.